قادر روحك كيما راني مقدرك. وهي تونسي وخليجي، هاي مصري ولبناني، شبانة ويل وسلمى، الفلصاي يهزوا الماء. قادر روحك في كاميرا كاشي لهبوا فيا النار. قادر روحك. السلام عليكم ومرحبا بكم وصحة شريبتكم. اليوم في كاميرا cachée قادر روحك جبنا لكم الشاب سفيان. Artiste متواضع وحنين. حسن برك اللفظ تاعك ربي يخليك، هذا ما كان المفروض وقت اللي نحكي انا انت تقعد تسمع. Mais بطاطا خشينه طايح يا انت ترن، انت ما كان والو، انت ليه شغل pneu تاع ميشنا انت يا اي اي انت اعمى راه ولا غالب عليك راه ما يصير. راه والله غير راح نضربك بالتليفون، راه خليتني نهضر بواحد الاسلوب شنو ماهوش تاعي كاع. روح الله يحفظك، روح خير مني نوض ليك. روح. الخلعة والقلق كاينين على ريحهم بروشين. الي قادر روحك. كيف سفيان؟ لا باس الحمد لله، راك مليح؟ نعمه مع الصحة رحمه ربي الحمد لله. نروحوا نتخلوا بغنية الأولى ديالك واللي هي الغلطة من عندي. لكن الغلطة من عندي ما تخلونيش حتى نندم واش نسبة. Oui خويا، oui رضوان. عرب دريم اللي داروا عليه روبورتاج هذاك عنده 4 ايام ولا 5 ايام ولا ما على باليش. رضا بدور نادر القفصاوي مدير إنتاج أمام ممثل شركة عرب دريم في المغرب العربي. حاجة كبيرة يا رضا وحنا الأخبار. تقدر تعطي لنا رأس مال؟ 300 مليون دولار راهو هذا كمشروع معناتها هذا مبلغ. اي اي اي. راه بدا التاس الأول يا سفيان وراح يبداو المشاكل معاه. اللي خلاني الأغنية هذه نتاعو الكلمات هذوما راهو احنا انا يظهر لي سامعهم ما نعرفش. فما بنيه قلت لك اسمها انا اميره راهو يظهر لي. هذه صلي على النبي، هذه الغنية هذه الغنية هذه الغنية تخبات عندي واحد الشهرين، هي عندي الورقة هذه في الدار. الاغنية هذه راها مسروقه، راه مسروقه. اي في الحالة هذه شنو باش نقولوا؟ حسن برك اللفظ تاعك ربي يخليك، هذا ما كان. ليه تصير واش تقصد انت بال refrain ولا الكوبلي؟ يا ودي نحكي على الكلمات اكثر، فهمتني ولا ليه؟ هاك انت ال couplet وال refrain ما تعرفوش تقول لي مسروقه. سامحني سامحني الاخ الفاضل، راهو انا مش كين تقول تعرف وما تعرفش، راهو مش انت اللي تقول تعرف وما تعرفش، لكن انت صغير الساكت عن الحق الشيطان نخرس. حديث ضعيف هذا. ليه عاد تحدد حتى انت طالع امام توا تحكي؟ كنا خلوين نقصروا انا وخويا. عباك ال programme اللي درتو والصوالح كاع نحيتهم لي طيرتهم لي كاع. راهو قتلني تدخل بالاغنيه مسروقه هذه وهي مطلع عليك بلاغ يمكن ولا حكاية، راهو تعتبر مجرم. انا كي تنتقدني عباك باللي نزيد عشان تزيد نحب الانتقاد. هاي باهي باهي باهي. راح تزيد تهبلك اميره ب l'appel ديالها يا سفيان، خلونا نسمعها. خلينا انا نهضر معاها. إيه مليحة. دقيقة، لا لا اسمح لي اسمح لي معليش. الو السلام عليكم. معكم اميره العباس من وهران. تفضلي يلا تفضلي. عيطت لي شي هذا قلت لي راهم دايرين في الفيسبوك واحد la page تاع الشمس تبع النهار. حوست عليها. قالت لي باللي سمعت واحد الغنية، عرفت انا شكون هذا ال chanteur هذا اللي جبته؟ الشاب سفيان، الشاب سفيان اللي راهو معنا. حفظه الله. امير المؤمنين. قالت لي دارت الساعة قالت اغنية خرجتها 2014 مالها هذا. لا عاد خلينا تسمع الحقيقة. خلونا نسمعوا دقيقة. اغنية خرجتها 2014 دارت ال buzz انا في واحد كاع في الغرب. مالها هذا؟ تاع ما حطيتش العشرة ولا طالبها فور ايا يجي ضربك واحد كيما هذا. نقدر نهضر معاها؟ نهضر معاها تفضل. لا انت premièrement ما عندكش la voix كامل تاع chanteuse، هذه premièrement تهضري مني في هذه premièrement. ويه خلينا نهضروا محمد، انا نهضروا نبي دوك نوض نروح يا اخو. علاش تحكم؟ خلينا نهضروا يا صاحبي. خليه يهضر يا استاذ نادر، خليه يهضر. تاعي مالك 2014 داك قديم صاحبي. اميره قاعدة تحضري. نقدر نهضر. انت تليق تبيعي السردين. سامحني اميره، وحبيبنا يبيع السفنج في تونس. انا ما كاش كاع بصح نغني خير منك. هذه دراري والله غير تاع دراري تاع الغريب مالك تاع دراري. على بالي. خلاص معليش. انت معليش. راك تهضر في بلاصتها انتيا. يا اميره. نقول لك لا حاجة. اله الا الله محمد رسول الله. لا وراسك ما نطلقك الخطرة هذه. ليه حتى انا مش عباك علاش؟ ليه؟ عباك علاش انت لا لا؟ أي. عباك علاش انت لا لا؟ اي درت لي constipation في دماغي. نطفى عليك. المفروض وقت اللي نحكي انا انت قاعد تسمع. بطاطا خشينه طايح يا انت ترن، انت ما كان والو انت. ربي عباك في من تفكرني انت يا اي والله في نسيبتي العزيزة. هيا c'est bon خلاص نولو لوجه الله ما تهدر، لوجه الله ما تهدرش. خليني نبرونشي مع خويا انا. ما ها نعرفكش انا، ما راش راه مش قاعد ما نشوف، معليش معليش. دور هكذا باش على جال قاعد نرى فيك. راك انت صحاب. هكذا. عباك احمد نضربك الطابله. انت تتكلم فيا. خلينا نهضروا يا محمد. تتكلم فيا انا. نبيل انا نروح يا خويا. خلاص ريح. نروح ولا يا اخي تو انت تو قلت لي ما عادش تكلمني. انت بشر انت. سفيان تقلق وعول باش يخرج ويروح، خرجته من رحمة ربي. والله ما حق عليك يا رضا، مزية كاين نبيل عاود كالما الحالة. attention عطينا كاش جديد، كاش projet راك دير فيه، عطينا حاجة هكذايا. لا كتب ربي ان شاء الله اليامات هادو عندنا les clips. احكي لنا عليهم bien sûr. عندنا ان شاء الله راح نتورنيو un clip في ولاية سكيكدا 21. très bien. مع باردودي برود، انا وروسي اللي سمعتوهم قبيل معايا رابي. الغنية نفسها اللي راهم يقولوا بلي حنا سارقينها، الغنية هذه هي اللي راح نديروها، نديروا لها vidéo clip باش هكذا باش نزيدو نسرقوها مليح في الحبس. استغفر الله ولا حول ولا قوة إلا بالله من طاح علينا البشر هدايا. عباك أقسم لك بالله راح نضربك ب trépied تاع كاميرا للحبس. وقت اللي بانت الحقيقة قاعد تنطح كي العلوش راك. هاي نونوس لابس حوايج. هاي عايشك. اعترف انك سرقت الاغنية، احنا مستعدين ندعموك. ليه مش الفايدة تسمعني صوتك انا تو. عباك واش عجبني فيك؟ عجبوني النواظر هادو، عجبوني نواظرك يا خو. تعيب على عبيد. شغل عباك كيفاش جايين كبار بعد يجوا صغار هكا. ضرب حشيش على روحك. حشيش والله، حشيش على روحك. مطلع عليك البهلوان معايا المخرج. البهلوان مطلع عليك البهلوان معايا انا. البهلوان اي تي شغل pneu تاع ميشلان انت. اي انت اعمى راه والله غالب عليك راه ما يصيرش. جرة انت صاحبي على بالك. ليه انت جرة؟ انت جرة قبر انت. ليه انت غراب قاعد بحذايا؟ فهمت ولا ليه؟ انت غراب قطوس اكحل والله. اقسم بالله غير راح نضربك بالكرسي، قسما بالله غير اقسم بالله وراس ولادي غير راح نوض نضربك بالكرسي. خلاص عندك ولاد؟ عندي زوج دراري انا. راه والله غير راح نضربك بالتليفون. راه خليتني نهضر بواحد الاسلوب ماهوش تاعي كاع. روح الله يحفظك، روح خير من نوض ليك. روح يا رضوان اعطيني المثل. اختم منا خلينا نروحوا الله يحفظك. يا رضوان طلع لي السكر البنادم. انا نمشي خلاص. هيا اعطينا. السلام عليكم. راك روح ابدا تروح. اعطينا كلمة اخيرة استاذ. طب واش نقول لكم، البقية في حياتكم معناتها، وعظم الله اجركم على هالمناخ، فهمتني ولا لا؟ خويا سفيان كلمة أخيرة بالنسبة للفن والفنانين الجزائريين، تفضل. واش نقول لكم خاوتي، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم على الاستضافة هذه، وكما كبرتوا ميزنا الله يكبر ميزكم، وما حنا ما نسحقوش عباد كيما هذا عندنا هنا في الجزائر. ما تقلقش يا سفيان، احنا نحبوك ونعزوك. هذه ما كانت غير caméra cachée، ودير في بالك حاجة، معنا نبيل ورضا وحد ما يسلك. قادر روحك caméra cachée خويا سفيان. يا ربي. صحة فطوركم خاوتي، وكل عام وانتم بخير، وصحة عيدكم 2018 2019 و 2020. سلام. خويا قادر روحك كيما راني مقدرك، وهي تونسي وخليجي، هاي مصري ولبناني، شبانة والو سلمايا، الفصاي يهزوا الماء. قادر روحك في كاميرا كاشي لهبوا فيا النار. قادر روحك درك في ام جابني للنهار، دارها بيا نبيل الاسطار، مع البروديكتور دالي لافير، بغاني نولي سوبر ستار. قادر روحك فيش مسافر، قادر روحك ما تكثرش كلام. اي.